السلام عليكم، كيف حالك حبيبي؟ وين انت؟ ايش اخبارك؟ الحمد لله. ايش بتعملوا هان؟ مالك نايم؟ والله تعبنا من الخيمة وجايين نترزق، ما عرفتش انام في الخيمة. وانا من غزة ما عرفتش انام في الخيمة، جيت اترزق وهيك. يعني انت قاعد هنا عشان ترتاح؟ وبترزق. طب قديش عملتوا من الصبح انت؟ انا واختي. هذه اختك؟ قديش عملتوا يعني تقريبا؟ 3 شيء كلها 30. طيب ايش بتشتروا فيهم القيح؟ ابوي مشينا بنجيب خبز وبنجيبها كلنا اخواتنا الصغار. يعني لك اخوان صغار؟ وعم تشتغل لنا وساكنين، عارف يا عم وين؟ ساكنين بنصرات. بنصرات؟ بتيجوا على الدير هين؟ عشان فيش رزق في الصغار. يعني بتيجوا تترزقوا هين؟ من متى بتطلعوا؟ بنطلع من 6 بنرجع على المغرب ومرات ليش. يا الله، كل هذا عشان بس نترزق وطعم اخوانك. يعني انت اللي لقيت تصرف على البيت؟ ابوي من الشام برضه في الشمال. في الشمال؟ بنعرفش عنوش. يا حبيبي ان شاء الله يرجع لكم السلام يا رب. يا حبيبتي انت ما شاء الله عنك حلوه وعينيك حلوين. انا بدي اعطيك هالهديه وتكوني مبسوطه، ماشي؟ وانت كمان تفضلي، واحده اليك وواحده اليك. سلام على قاهرين العدا، يلا الله يسهل عليك. سلام على غزة الصامدين، سلام عليكم وروحي لديكم تتم صفوف حماة العريق. السلام عليكم، كيف حالك حبيبي؟ وين انت؟ ايش اخبارك؟ الحمد لله. ايش بتعملوا هان؟ مالك نايم؟ والله تعبنا من الخيمة وجايين نترزق، ما عرفتش انام في الخيمة. وانا من غزة ما عرفتش انام في الخيمة، جيت اترزق وهيك. يعني انت قاعد هنا عشان ترتاح؟ وبترزق. طب قديش عملتوا من الصبح انت؟ انا واختي. هذه اختك؟ قديش عملتوا يعني تقريبا؟ 3 شيء كلها 30. طيب ايش بتشتروا فيهم القيح؟ ابوي مشينا بنجيب خبز وبنجيبها كلنا اخواتنا الصغار. يعني لك اخوان صغار؟ وعم تشتغل لنا وساكنين، عارف يا عم وين؟ ساكنين بنصرات. بنصرات؟ بتيجوا على الدير هين؟ عشان فيش رزق في الصغار. يعني بتيجوا تترزقوا هين؟